بسم آب وولد ومنفس قدس أحد أملاك آمين. سلامنا إغزابير وساعتكم وخسر إغزابير كميسانيكم زي المسجن عن سلامي وعلت باريخو لي تباريخوك ساحس عزت حنا قويتنا من حدنا إسبرسوس سمو كازنا فعلم استخبارا سمسجان يكون كومو دمانة نزهة الحريت زقرات وعد أملاك بتي فقر ود أزهابا كبري مسجانا نزل العالم نعاقنا مباركس فتوات أحاتين حواتين كم تلمود لما عن تدمع بحدش أرستي مسيكم اللغو نالو مرسنا في زبلو تخاتالي بنربات كسكع شبعي وما شار شيء فال كخيد يخونو رسنا دماء كم تأمتو زراخمو تمرتي حدار يبل معناتيو سلازي كابزا تمرتي أزيكم بزيح كم تترفوا لها من ترطري يبلين بزيح كتمهار لهم بتعجزتي انت دعا أدمسكمو بزيح كتترفوا اليوم لسا حدارون كمون حدار التحسو حدار زولكمون الزالي له مخالكم سلازي ترف تتمهار له دسيلان مالتهم سلازي كيزاكي وصدلكم قد تعرفت تمرتكن حلف شكع مودعتا حبركم نسنحون قداميتي معالتي قدامي كفال تمرتي حدار قداميتي معالتي قدام عرفت إغزابير يعني را بتصحف أملاح كعا نتزقبرو قبرو بتشابعيت معالت فصمو بشابعيت معالت دما كابت زقبرو كل قبرو عرف يبل زفترة معرف كلتا وزري كلتا زي مالت اتا أملاح شابعيت معالت زبلا نادم قداميت معالتي يعني را اتي قد الصحف أملاح دما بملك عسب فترة بملك أملاح فترة تبعتين أنستيتن غيرو فترم زفترة معرف حدا وزرين إسران شوعتن مسبلة تحتيلو مشات كونا بقيحاتون كونا شارشيت معالتي زفترة معرف حدا وزري سلاسان حدا يبل فترة آدم كريو كلنا شارشيت معالتي تفضيرو أب عرفت إغزابير بمتاو قداميت معالتو أبقى جميرو سلام انت أيو إغزابيركم وغيرو إغزابيركم وزقبرو المخنيات سب إغزابير مبر بوعلوك عرف سزي خيل أيو إغزابير زي عرفو سب فوصي مكعرف أي كيلن سلازي دما أيو سب أبتا قداميت معالتو ناب عرفت إغزابير كتاتو زد اليوم إيدن مالت عرفت مالتيو أبيوت اتقدامي اتجمرو مجمرتاخا عزيو أقداسيو آدم أبزا عرفت إغزابير كنبر نيربو سب أبت إغزابير زقموت أسفرا انتز نبر أبو جميرو بوهو انتز ملالس زنبور هيوت عرفت زمولو مخوانا زفتركا قديفكا أب كالي كتجمر انتفتنكا كتفتن تغيريخا قداخا عرفت زبهال كم زي تركب زي أين رسع مبار حدو دي بس حنو كرقاقز انتو خوينو سبعي ناب مخان كبس حلو ودي ناب سبعي قال كعا ناب سبيتي كساقاقرو قالهم كي تساقركا انت تمرعيخا ناب والا حدا كبس حكان كساقركان زي خيل حدا ريزلوكا آدم كرمي ناب حدار موتاو سبعي نيرو نادم سبعي زقابرو إغزابير يو مس إغزابير زمرالس حيوت كي حلوكا اتي إغزابير زدليو سبعي كتخون فسيمكا أي تخيلنيخا سلازي يقال أملاخ أي كتخون فسيمكا أي تخيلنيخا سلازي يقال أملاخ أحواتي بأمر سبوت كونو زبلنا قدامي كورنتوس معرف 14 قطر 20 اتي قد الصحف إغزابير بزعبا آدم كزارب كله إغزابير أملاخ كعا سبعي بوينو كخون صبو أيكونن نعوه تبكع دقافيت كقبرو اللي يبل زفترات معرف قلتها قطري 18 آدم أبقر من إغزابير سبعي نيرو سبعي بوينو كخون صبو أيكونن كعاتا بحيللو ودي سبعي تداخوينو بوينو كنبر صبو أيكونن كمتي مس أملاخ بملاسو فغر أملاخ عرفت أملاخ الناس تماقرز نبر كم سب زخونت نعوه تبكع دقافيت إغزابيرنا آدم كتلوه دليلو أزي آدم ولا حنت كيبلا سبيتي كم تدليون كي حسبا كي تزاربا كله سبيتي كم تدليو زحسبوا لنزليلون إغزابير وعليو
حدر كمسرت فقادن دليتن اغزابير امبر نايودن قوادن دليتن فقادن ايكونن وان حدر مسراتي حدر بعلو اغزابير يو بوينو كنبر ايكلن يو مبالن بوينو كنبر صبوق ايكونن مبالن فليل اللو حدا يكونن اتي صحف سباي بوينو كخون صبوق ايكونن يزبل امبر اب قدم املاخ نبوينو زنبر اب عيون حلو انت صميد زنبر سبي نيرو ادم كمو خوينو نبوينو كالعي زيبلو كنبر اغزابير صبوق ايكونن بلا كاب حدا بين خامخان كلتا خوينكا حدا مخان يصبغ إلو اغزابير حسيبو እዚ ድማ እቲ ዝፈጠሮ አዳም ኣብ ቅድመ ኣምላኽ ብምምላስ ሰብኣይ ስለዝኾነ እዩ ሰብኣይ ንዝኾነ ወዲ እምበኣር ሰበይቲ ተድልዮ አዳም ጎደሎ ዘለዎ እዩ ሔዋን ተድልዮ ዝብለ በሃላ ቁኑዕ ኣይኮነን ምክንያቱ አዳም ጎደሎ መንባሩ ዝነግር ጽሑፍ የለን እቲ ጽሑፍ ጽቡቕ ኣይኮነን እዩ ዝብል ዘፍጥረት ምዕራፍ 2 ቁጽሪ 18 እታ ንጽቡቕ አዳም ዝተፈጠረት ሔዋን ናይ አዳም ጉድለት ክትመልእ ኣይትኽእልን እያ ኣብ ቅድመ ኣምላኽ ጎደሎ ኮይኑ ዝተረኸበ ሰብ እግዚአብሔር ጥራዩ ንጉድለቱ ዝመልኣሉ ዝኸምኡ ሰብ ንጉድለቱ ክመልኣሉ እሞ ኣብ ቅድመ ኣምላኽ ሙሉእ ገይሩ ከቕርቦ ኣይክእልን እዩ ጉድለት አዳም ዝመልእ እቲ ካልኣይ አዳም ዝኾነ ኢየሱስ ክርስቶስ ጥራዩ ሔዋን ደጋፊት ንምዃን ዳ እያ ዝተፈጠረት እምበር ጉድለት አዳም ክትመልእ ኣይኮነትን ዝኾነት ንሳ ሔዋን ጉድለት ሰብኣያ ክትርኢ ከላ ናብቲ ጉድለቱ ክመልኣሉ ዝኽእል ኣምላኽ ክጥምት ከም ዘለዎ ነዚ ብቕዕቲ ደጋፊት ክትከውን ተፈጠረትሉ ምክንያቱ ንሳ ኣብ ቦታ ክርስቶስ ክትኣቱ እሞ ንዕኡ ተኪኣ ክትቀውም ኣይትኽእልን እያ ሰብኣይ ክኸውን እንተደኣ ኮይኑ ክርስቶስ እዩ ዘድልዮ ስለዚ ድማ እዩ ርእሲ ሰብኣይ ዘበለ ክርስቶስ ርእሲ ሰበይቲ ከዓ ሰብኣይ እዩ ዝተባህለ ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 11 ቁጽሪ 3 ክርስቶስ ርእሱ ዘይገበረ ሰብኣይ ኮነን ዘሎ ወይ ድማ እዚ ንርእሱ ሰብኣይ ከም ዝኾነ ገይሩ ዝሓስብ ርእሱ ግና ክርስቶስ ዘይኮነ ሰብ ኣብቲ ዝነብሮን ዝመላለሱን መምልላስ ዓመፃን ጎንፅን ዝመልኦ ብዘይቁኑዕ መንገዲ ዝመርሕ ሕማቕ ዓያይን መራሕን እዩ እንተደኣ ርእስኻ መን ምዃኑ ከይፈለጥካ ርእሲ ቤትካ ክትከውን ትስዕር እንተለኻ ጥዕና ዘለዋ ቤት ክትህልወካ ኣይከኣለካን እዩ ቅድሚ ምምርዓውካ እቲ ዓዮ ዕዮ ክህልወካ ኣለዎ አዳም ቅድሚ ምምርዓው ምስ እግዚአብሔር ኮይኑ ዕዮ ይዓይ ነይሩ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ኮይንካ እቲ ዓዮ ዕዮ እዩ ሞገስ ዘወበካ ሔዋን ቅድሚ ምፍጣራ አዳም ኣብቲ እግዚአብሔር ዝሃቦ ዕዮ ዝተጸመደ ነይሩ ኣብ ኢደን ገነት ማለት ኣብ ቅድሚ ህላዌ እግዚአብሔር ዝመላለስ حقኛ መልክዑን ሙስሊም ፈሊጡ ዘንጸባርቕ ክብሪ ኣምላኽ ዝገልጽ ነበረ ምክንያቱ ከምቲ ኢየሱስ ክርስቶስ ካብ ኣቦና ባና መሲኡ ክብሪ ብኡ ዘርእን ዝገልጽን ዝነበረ እቲ ብመልክዕን ምስልን ኣምላኽ ዝፈጠረ አዳም እውን ቅድሚ ሙዳቑ ዘንጸባርቆ ዝነበረ ነገር ክብሪ ኣምላኹ እዩ ሰብ ከዓ ኣብዚ ምድሪ እዚ ንክብሪ ኣምላኽ እዩ ተፈጢሩ ከመይ እቲ ጽሑፍ ነቲ ብስመይ ዝተጸውዐ ዘበለ ኩሉን ንክብሪ ዝፈጠርክዎን ዝደኮንክዎን ዝገበርክዎን ኣምጽኣዮ ይብል ኢሳይያስ ምዕራፍ 43 ቁጽሪ 6 ሓዳር ዓቢይን ክቡርን እዩ ምክንያቱ ዋኑ እግዚአብሔር እዩ እግዚአብሔር ዓቢይ ስለዝኾነ እቲ ንሱ ንሰብ ዝሃቦ ሓዳር ዓቢይ ምስጢር እዩ ጳውሎስ ዕቤቱን ምግላጽ እዚ ምስጢር እዚ ዓቢይ እዩ ኣነ ግና ብናይ ክርስቶስን ማሕበሩን እብለለኹ በለ ኤፌሶን ምዕራፍ 5 ቁጽሪ 32 ኣቲናዮ ዘለና ሓዳር ዓቢይ እዩ ዕቤቱን ምርዳእ ድማ እዚ ተዋሂብና ዘሎ ምሳሌ ምምርማር ይግባእ ንክርስቶስ ሓንቲ ሰበይቲ ጥራይ እያ ዘላቶ ንሳ ከዓ እዛ ሓንቲ ቤተክርስቲያኑ እያ ክቡር ሰብ ክቡር ሓሳብ ይሓስብ ኣብ ክቡር ነገር ከዓ ይጸንዕ ከም ዝብል ኢሳይያስ ምዕራፍ 32 ቁጽሪ 8 እቲ ሰብ ኮይኑ ዝተገለጸ ኢየሱስ እቲ ንሰብ ዝሃቦ ክብሪ እቲ ካብ ኣቦ ዝተዋሃቦ ክብሪ እዩ እቲ ጽሑፍ ንሕና ሓደ ከም ዝኾንና ኣነ ኣባታቶም ንስኻውን ኣባይ ሓደ ምእንቲ ክኾኑ ኣነ እቲ ዝሃብካኒ ክብሪ ሃብክዎም ይብል
يوحنس معرف 17 وزري 22 غويتا بخبري ملوئيو نسبويت دما زدل كل كبري إبوا كمتي اتي رؤسو زخوانا أبو زفقر فغربون أفكروا إذا بعمل خست مسرتت حدر عزيا كبرتي عزيا فكرتي يا كبران فقران حليا كتنبر انتو قوينا اتي رأسي قوينو كركبالو اتا أكال دما رساك تفلت علوا أحواتي حدر اكزابير زوانو عزيو عبي مستريو حدر كاب سب سلزي كونا سب كم دلا يكو قبرو مسل زبهال يقولون عبيت كبر حدر كحلو انتو قوينو اكزابير زلو هيوتن مملاسن كنبر يدلينا زخوانا قوينو سب قدم مرعاو مس اكزابير كملالس اللو دحرم مرعاو ونكمو مس اكزابير زلنا حبرت مس زتعيو اتي مس اكلنا زلنا حبرتون تعنا زلو زخون دايت تقبرو منجو كله مسرتو كاب املاخ زمنجو كخون اللو بزعبا حدر نزاربن نحسبن كساب زلنا نحدر زبلا ملك عن صباغان حاليا كتركب زقبرا ملك عن صباغان حاليا كتركب زقبرا بعلو توانا ايو سلزي اكزابير مسرت انت امتن زي قبرت حدر لخبر املاخ فسي ما كتخوني تخلينيا املاخ زي تخبر حدر انها ليتكا امو نسخا كبيركا كتنبر تحاسب انت لخا مستي مسرتاوي ممرحي حدر زقاجو سزخونا كبري كلوكا اي خلن عتا سباي سبيتخا كبرتكا يا عت سبيتون سبايكي رأسخي مرحي خيو سبيتخا كبرتك تخونا كانت داخوينا نسخا بقدم اكزابير ممللاس كتلامد لكا اكزابير ابو زخبره بتودو ابز مدرزي اب قدمي بممللاس زغبور غبريو غويتا انا نتل خغبر زحاب كان غبري فصيما اب مدري اخبركوها بلا يوحنس معرف 17 وزري 4 بروخاتي استوعلو رأس سبعي زبل كريستوس رأس سبعي تخعى سبعي رأس كريستوس ون أملاخ كم زخوانا كتفولتو فتر لخو قدامي قرانتوس معرف 11 وزر 3 مخنياتو نتي رأس خازخوانا أكال كما يقركا كم تخبرو كتفلت اتي رأس يتبلو أكال زقبرون استمالسون مملاس كلوكا ألو أبو بولد زخبره بخمي إيو ولد اتي كاب أبو استوهابو بمفصام نبوه أخبيروه مخنياتو اتي صحف كقبرو زهاب كان نقبري فسيما أبز مدري أخبركوها يزبل كروستوس فقد أبو بمزازيو نسبويتو مالت نبيت كريستيانو قرعتا حبنا تنكحتا موغوسا كبرا زخونا نأكزابير كي تأززنا اتي نبيتنا زدلي نقر أبيتنا كهلو كنقبر أين خيرينينا إذا لما نترأسنا زخونا أملاخ بمزازنا زخونيو نسبيت خاطف كران تداخوينكا عب قدم أملاخ تملالس كومو مثل تقبر اتي نعا زدليا كابا خاسلة ترخبو كالي أيتدلنيا اتا سبيتون دليتا ناب سبعايا يخون زي فترة معراف 3 وزر 16 سبعي كدم نسبيتو مفلاتو نأكزابير كفلت كم زلو ينا ساقيتنا نزاربو لزلنا مخنياتو نسبيت خاب اكزابير بالكات فلتاتيو قنوع فلتات اتي نأكزابير ناسمع عب قدم اكزابير زملالس زنبر عدام نعو تبقع دقافيت أملاخ مسفطرلو أي سنبدتون وقادعا تخكل زخوانا سم أيه بوا اتي صحوف اتي سبعي كا زيا عزمكا بعزمتي سقا خا كاب سقا إيا كاب سبعي توسيدا إيا مو سبيتي تبعان بلا زي فترة معراف كلتا قطرين إسران 3 اسكا كنحدد عدام كاب سقو كم استوسدت كاب عزمو كم زخوانا بخمي يفليتو وخرياتو أملاخ نهيوان فترلو كله التصحف لا تسبعي كبيد دقاس ودقلو دقاس دما كاب مسنقلو خعا حانت وسدا أب سفر آدما سقا ملعا ينزبل زي فترة معراف كلتا وزرع 21 أبزي أغديمو آدم كبيد دقاس كم زكاسمو ودحريقو كم استفتراتيو زنقر زلو سلازين آدم نسا كاب مسنقلو كم استوسدت أكالو كم زخوانت بخامي مستوعل رخبة آدم أب أبهالو خا تقاقيو ديو أي تقاقين كون يزبلا
አዳም ምንም እኳ በስጋ ከቢድ ድቃስ ደቂሱ እንተነበረ በመንፈሱ ንቁሕ ስለዝነበረ ነቲ እግዚአብሔር ዝገብሮ ግብሪ ንምፍላጡን ንምስተውዓሉን ከኣለ ብኸመይ ምክንያቱ ንሱ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ብምምላሱ መንፈስ ኣምላኽ ዘለዎ ንቁሕ ኣእምሮ ዝውንን ስለዝነበረ መንፈስ ኣምላኽ ዘለና ሰቦት ክንከውን ይግባአና መንፈስ ኣምላኽ ዘለዎ ሰብ ነቲ ቁኑዕ ከስተውዕል ኣእምሮ ይዝረክብ ቅዱስ ጽሑፍ እቲ መንፈስ ንኹሉ ንመዓሙቕ ኣምላኽ እውን ከይተረፈ ዝምርምር እዩ እቲ ኣብ ሰብ ዘሎ መንፈስ እንተዘይኮይኑ ነቲ ኣብ ኣምላኽ ዘሎ ሓደ እኳ ዝፈልጦ የለን እዩ ዝብል ቀዳማይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 2 ቁጥሪ 10 እቲ ኣብ ኣዳም ዝነበረ መንፈስ ኣምላኽ ንሔዋን ክፈልጣ ኣኽኣሎ ኣብ ሓዳርና ቁኑዕ ፍልጠት ይሃልወና ባርፍታት ሓቲን ቀዳማይ ክፋል መደብና እዚኣ ትመስል ነይራ ዘይተረድኦኩም ነገር ተሃልዩ ኣብ ኮሜንት ጻሓፉልኝ ሓሳብኩም ርእይቶኩም ኣብ ኮሜንት ጻሓፉልኝ